في حد يشوف هالوجه الحلو هذا ويتكدر؟ انت اللي احلى شيء صار بحياتي. ايش فيك؟ انا محل فيك واصحى من النوم عطشان شفتك. انا محتاجه وقت عشان اهدى عشان اقدر اقرر. موزه خير؟ ساره ايش قالت؟ قلت له كل هذا عشان بزوجك بنت النوخذة؟ ما احبها يمه، ما ابيها، تشبه لابوها بس بدون شوارب. انت يوسف حبيبي ما عندك حد مع الحبيب. بتحبها بتحبها، اسمع كلام امك والله بيوجهك. ليش انت ما تدري احبك صار لي سنين؟ صدق صدق ويا بعد امي يابا يا حبيبي يابا كل الاشياء الضعيفه اللي داخلنا تعطينا قوه كبيره عشان نحتفظ باللي نحبه.